بسم الله الرحمن الرحيم. أبناء الأعزاء طلاب الصف الثالث الثانوي، نكمل مع بعض منهج التفاضل والتكامل. النهارده هنبتدي إن شاء الله الوحدة الثالثة. يلا بينا، توكلنا على الله. طبعا الوحدة الثالثة بتتكلم على سلوك الدالة ورسم المنحنيات. أولا استخدام المشتقة الأولى لدراسة تزايد وتناقص الدالة. إذا كانت الدالة د قابلة للاشتقاق. نمرة واحد، إذا كانت المشتقة الأولى للدالة أكبر من الصفر يعني موجبة فيها الفترة من أ ل ب مفتوحة، فإن دالة س تكون متزايدة في هذه الفترة. الدالة تتزايد في فترة ما إذا كان ميل المماس لمنحناها في هذه الفترة موجبا، أي إذا كان المماس يصنع زاوية حادة مع الاتجاه الموجب لمحور السينات. يعني لو رسمت المنحنى بالشكل ده ورسمنا مماس عند أي نقطة على المنحنى يصنع زاوية حادة مع الاتجاه الموجب لمحور السينات، يبقى الدالة تزايدية. رقم 2، إذا كانت المشتقة الأولى للدالة أصغر من الصفر في الفترة من أ ل ب يعني سالبة، المشتقة الأولى سالبة، فإن دالة س تكون متناقصة في هذه الفترة. الدالة تتناقص في فترة ما إذا كان ميل المماس لمنحناها في هذه الفترة سالبا، أي إذا كان المماس يصنع زاوية منفرجة مع الاتجاه الموجب لمحور السينات. يعني لو المنحنى بتاعنا مرسوم بالشكل ده ورسمنا عند أي نقطة عنده عليه مماس يصنع زاوية منفرجة مع الاتجاه الموجب لمحور السينات، يعني المشتقة الأولى سالبة، يبقى الدالة دي تناقصية. في حاجة اسمها النقط الحرجة. تعريف النقط الحرجة بقى: للدالة د المتصلة على الفترة من أ ل ب مفتوحة نقطة حرجة ج ودالة ج إذا كانت ج تنتمي للفترة أ وب والمشتقة الأولى عند ج بتساوي صفر، أو المشتقة الأولى عند ج غير موجودة. يعني في حالتين بعتبر النقطة حارجة: لو المشتقة الأولى عندها بتساوي صفر أو المشتقة الأولى عندها غير موجودة. بس في شرط مهم، إن تكون النقطة تنتمي للمجال. النقطة الحارجة عند س بيساوي ج لابد أن تنتمي للمجال الدالة، أي أن دالة ج تكون معرفة. يعني مثلا لو رسمة زي دي كده، هنا قبل النقطة ج الدالة تزايدية، بعدها الدالة تناقصية، يبقى ديت نقطة حرجة، لأن ميل المماس عند النقطة ج بيوازي سينات، يعني المشتقة الأولى بتساوي صفر، يبقى ديت تمثل نقطة حرجة. هنا الرسمة التانية بيقول لي، شوف الرسمة دي، ميل المماس للقاعدة اليمنى لا يساوي ميل المماس للقاعدة اليسرى. الدالة دي معرفة بقاعدتين، قبل الجيم بقاعدة وبعد الجيم بقاعدة، ولكن المشتقة اليمنى لا تساوي المشتقة اليسرى، يبقى في الحالة دي المشتقة غير موجودة، بس النقطة تنتمي للمجال، يبقى النقطة دي حرجة. عند س بتساوي ج للدالة نقطة حرجة. خطوات بحث التزايد والتناقص باستخدام المشتقة الأولى. أول حاجة نحدد مجال الدالة. نمرة 2 نجيب المشتقة الأولى. نمرة 3 نوجد النقط الحرجة التي يكون عندها إما المشتقة الأولى بتساوي صفر أو المشتقة الأولى غير موجودة، بشرط تنتمي النقطة للمجال. 4 نحدد الفترة التي ينقسم إليها مجال الدالة بهذه النقط. 5 نعين إشارة المشتقة الأولى في كل فترة. فترات التزايد أن تكون المشتقة الأولى أكبر من الصفر، فترات التناقص أن تكون المشتقة الأولى أصغر من الصفر. حدد فترات تزايد وتناقص الدالة د وأوجد النقط الحرجة إن وجدت في كل مما يأتي. نمرة 1 دالة س بتساوي 27 س ناقص س أس 3. أول خطوة حدد المجال، دي دالة كثيرة الحدود مجالها ح. تاني خطوة هنجيب المشتقة الأولى 27 ناقص
3 س تربيع تفاضل س أس 3 ب3 س أس 2. بعد كده نساوي المشتقة الأولى بصفر لأن دي كثيرة حدود، ومنها 27 ناقص 3 س تربيع بصفر، يعني س تربيع بيساوي 9، يبقى س موجب وسالب 3. نعمل ايه بقى؟ نرسم خط الأعداد، نحط سالب 3 و3 عندها بيساوي صفر وصفر اللي هي الدالة المشتقة الأولى. نبحث الإشارة دي دالة من الدرجة الثانية، يبقى مثل في النص مخالف. مخالف لمين؟ لمعامل س تربيع، يبقى هنا سالب وهنا سالب وهنا موجب. طيب معنى ايه ان اشارة المشتقة الاولى سالب؟ معناها ان سلوك الدالة تناقص. معناها ايه ان اشارة المشتقة الاولى موجبة؟ معناها ان دي تزايد. معناها ايه سالبة؟ برضو تناقص الدالة. يبقى نكتب الفترات دي دالة س تزايدية عندما س تنتمي من سالب 3 ل 3. دالة س تناقصية من سالب ما لا نهاية لسالب 3، وايضا تناقصية من 3 إلى ما لا نهاية، فبعمل اتحاد. هنا بقى أجيب النقط الحرجة. دالة سالب 3 عوض في الدالة الأصلية 27 في سالب 3 ناقص سالب 3 أس 3 الناتج سالب 54. دالة 3 يبقى 27 في 3 ناقص 3 أس 3 يبقى الناتج 54، ومنها يبقى النقط الحرجة سالب 3 وسالب 54 دي نقطة، و3 و54 نقطة تانية. فيما بعد هنقوله عند سالب 3 صغرى محلية وعند 3 عظمى محلية. لو حبينا نحدد نوع النقطة الحرجة، شوف مع بعض رقم 2. دالة س بتساوي 1 ناقص 1 على س دي دالة س دالة كسرية مجالها ح ستار اللي هو ح ما عدا أصفار المقام، ح ما عدا صفر. هجيب المشتقة الأولى تفاضل الواحد بصفر وتفاضل سالب 1 على س ب1 على س تربيع. طبعا ازاي؟ سالب البسط في مشتقة المقام على المقام تربيع، أو أطلع دي فوق بأس سالب وأفاضلها. الدالة دي لا يمكن تساوي صفر لأنها كسر جبري والبسط دالة ثابتة، يبقى عمرها ما تساوي صفر. يبقى هشوف السكة الثانية أن تكون المشتقة الأولى غير موجودة، وغير موجودة لما س بتساوي صفر أصفار المقام، بس للأسف لا تنتمي للمجال، لا تنتمي لح ستار. يبقى النقطة دي مش نقطة حرجة، بس هبحث إشارة هحطها صفر وغير موجودة. وهنا الدالة دي دايما موجبة. ليه؟ لأنها 1 على س تربيع. إشارة المشتقة الأولى مهما عوض بأرقام موجبة أو أرقام سالبة، المشتقة الأولى هنا دايما موجبة، قبل الصفر موجبة وبعد الصفر موجبة. يبقى معنى كده إن هي تزايدية، بس ما اكتبهاش على مجالها، اكتبها في كل فترة على حدة. يعني تزايدية من سالب ما لا نهاية لصفر، وأيضا من صفر لما لا نهاية. يعني ممكن أعمل اتحاد أو أكتبهم كده. نمرة 3. دالة س بتساوي 3 ناقص لوغاريتم س أس 2 للأساس س. هنعمل إيه؟ دي دالة لوغاريتمية. طيب المجال بتاعها ه ستار. ليه بقى؟ لأن ممنوع يبقى قلب اللوغاريتم يبقى سالب، بس هنا س تربيع. لو س بس يبقى المجال ح الموجبة، بس عشانها س تربيع هتربع السالب يبقى موجب، يبقى المجال ح ستار. طيب قبل ما فاضل هنزل الأس ده معامل، يبقى 3 ناقص 2 في لوغاريتم س للأساس س. لما نفاضلها يبقى المشتقة الأولى تفاضل التلاتة بصفر، وهنا سالب 2 على س. هنساويها بالصفر؟ لا يمكن، لأنها كسر جبري والبسط دالة ثابتة. يبقى هبحث السكة الثانية اللي هي المشتقة الأولى غير موجودة عند أصفار المقام، وأصفار المقام صفر لا ينتمي لح ستار، يبقى مفيش نقطة حرجة. يبقى هنا هبحث إشارة. طب ده يبحث إزاي؟ المقام س لو عوضت بموجب وفوق سالب يبقى الناتج سالب، ولو عوضت بسالب وفوق سالب يبقى الناتج موجب. يبقى هنا تزايدية وهنا تناقصية. يبقى هقول له دالة س تزايدية عندما س تنتمي من سالب ما لا نهاية لصفر، وتناقصية لما س تنتمي من صفر إلى ما لا نهاية. حاول أن تحل. حدد فترات تزايد وفترات تناقص الدالة د، وأوجد النقط الحرجة إن وجدت في كل مما يأتي. دالة س بتساوي 1 ناقص ج س، حيث س محصورة بين صفر و2 باء.
الوحدة الثالثة سلوك الدالة ورسم المنحنى. خدنا في الفيديو السابق الإطراد والنقط الحرجة. النهاردة هنحدد نوع النقطة إذا كانت عظمى أو صغرى محلية. في نظرية بتقول لي إذا كانت الدال قابلة للاشتقاق على الفترة من أ إلى ب مفتوحة وكانت للدالة د قيمة عظمى أو صغرى محلية عند النقطة ج تنتمي لنفس الفترة، فإن المشتقة الأولى عند ج بتساوي صفر، أو المشتقة الأولى عند ج غير موجودة. والعكس غير صحيح، لو كانت المشتقة الأولى عند ج بتساوي صفر لدالة قابلة للاشتقاق عند ج فليس بالضرورة وجود قيمة عظمى محلية أو صغرى محلية. لتحديد نوع النقطة توجد طريقتين. الطريقة الأولى اللي هي بحث إشارة المشتقة الأولى. فمثلا لو عندي رسمة زي دي وعندي نقطتين أ وب حرجتين، عند أ بتساوي صفر المشتقة الأولى وعند ب المشتقة الأولى بتساوي صفر، ورسمنا بحث الإشارة هنا سالب وهنا سالب وهنا موجب. هنا سلوك الدالة تناقص وهنا تزايد. طالما تناقص وتزايد يبقى عند أ دي نقطة صغرى محلية. طب لو تزايد ثم تناقص يبقى عند ب دي عظمى محلية، يبقى عند ب توجد عظمى محلية وعند أ توجد صغرى محلية. اختبار المشتقة الثانية كالآتي. لو أنا جبت المشتقة الثانية، خلي بالك معايا، هجيب المشتقة الأولى الأول عند نقطة ما وأساويها بالصفر. يبقى هنا المشتقة الأولى عند س واحد بتساوي صفر، واخد س واحد واعوض بيها في المشتقة الثانية. لو طلع الناتج سالب تبقى عند س واحد دي توجد نقطة قيمة عظمى محلية لو المشتقة الثانية عند النقطة سالب. طيب لو جبنا المشتقة الأولى وسويناها بالصفر وطلع قيم أصفار المشتقة الأولى س واحد وعوضنا بيها في المشتقة الثانية وطلع الناتج موجب، يبقى هنا توجد عند س واحد نقطة للدالة عندها قيمة صغرى محلية. يبقى لو المشتقة الثانية عند نقطة سالبة يبقى النقطة عندها عظمى محلية، لو موجبة يبقى عندها قيمة صغرى محلية. نشوف مع بعض. بيقول لي اوجد القيم العظمى والصغرى المحلية ان وجدت لكل من الدوال الآتية. واحد، دالة س بتساوي تلت س أس 3 ناقص 9 س زائد 3. طبعا هنجيب المجال الأول دي كثيرة حدود يبقى مجالها ح. هنجيب المشتقة الأولى يبقى س تربيع ناقص 9، هنساويها بالصفر، هيطلع أصفار المشتقة الأولى موجب وسالب 3 عشان س تربيع بتساوي 9 يبقى س بتساوي موجب وسالب 3. هنرسم خط الأعداء ونعمل سالب 3 و3، ودي دالة من الدرجة الثانية يبقى مثل مخالف، يبقى موجب وموجب وفي النص سالب. دالة هنا بقى خد بالك هيبقى عندي 3 صغرى وعند سالب 3 عظمى. هنعوض بسالب 3 في الدالة الأصلية، هتطلع الناتج تلت في سالب 3 أس 3 ناقص 9 في سالب 3 زائد 3 ب 21. ونعوض ب3 يبقى تلت في 3 أس 3 ناقص 9 في 3 زائد 3 الناتج سالب 15. يبقى أنا عندي العظمى عند سالب 3 وقيمتها 21، والصغرى عند س بيساوي 3 وقيمتها سالب 15. نشوف اللي بعده. بيقول لي نمرة 2 دالة س بتساوي س أس 2 على 3 في 2 س ناقص 5. الدالة دي كثيرة حدود مجالها ح لأن ده الجذر التكعيبي فمجاله ح. طب هنضرب الأول عشان نبسطها تبقى 2 س واجمع الأسس يبقى 5 على 3 ناقص 5 في س أس 2 على 3. هنجيب المشتقة الأولى يبقى 5 على 3 في 2 يبقى 10 على 3 س أس 2 على 3 ناقص 10 على 3 س أس سالب تلت. هنعمل ايه؟ هناخد المشتقة الأولى هناخد منها س أس سالب تلت عامل مشترك. خلي بالك عشان التبسيط هيفضل هنا س وهنا ناقص 1. حافظ الخانة عشان أنا أخدت 10 على 3 س أس سالب تلت عامل مشترك. المشتقة الأولى دي هنبسطها كمان، هننزل دي تحت يبقى 3 الجذر التكعيبي لس وفوق 10 في س ناقص 1. عشان أقول إيه بقى؟ عشان أقول المشتقة الأولى بتساوي صفر عندما البسط يساوي صفر لما س بواحد. المشتقة الأولى غير موجودة عندما المقام بيساوي صفر لما س بتساوي صفر. أنا عندي كده نقط حرجة صفر وواحد، بس عندي صفر المشتقة غير موجودة بس تنتمي للمجال، وعند الواحد المشتقة الأولى بتساوي صفر وتنتمي للمجال. نبحث الإشارة. أما نيجي نبحث الإشارة هنا لما نيجي نعوض بأرقام موجبة أكبر من الواحد يبقى فوق موجب وتحت موجب، أقل من الواحد وأكبر من الصفر يبقى دي سالب ودي موجب يبقى الناتج سالب.
طب اقل من الصفر يبقى دي سالب ودي سالب، يبقى سالب على سالب بموجب. يبقى احنا بحثنا الاشاره. طيب نعمل ايه بقى؟ تزايد وتناقص، يبقى عندي بتساوي صفر وهنا تناقص وتزايد. يبقى هنقوله ايه؟ دالة الواحد نعوض بواحد، هتطلع الناتج 1 أس 2 على 3 في 2 في 1 ناقص 5، يبقى الناتج سالب 3. ودالة الصفر يبقى حط صفر، يبقى الناتج صفر أس 2 على 3 في 2 في صفر ناقص 5، يبقى الناتج بيساوي صفر. هنا بقى العظمى ايوه عند صفر ها، والصغرى عند واحد. العظمى عند صفر وقيمتها صفر، والصغرى عند واحد وقيمتها سالب 3. نمرة 3 بيقول لي دالة س بتساوي س أس 2 على 1 ناقص س، دي دالة كسرية مجالها ح ما عدا أصفار المقام. يبقى هنفاضل يلا المشتقة الأولى تفاضل البسط ب 2 س في المقام ناقص تفاضل المقام بسالب 1 في البسط س أس 2 على المقام أس 2، يبقى 1 ناقص س أس 2. هنفك البسط 2 س في 1 وهنا سالب 2 س أس 2 وهنا موجب س أس 2 على 1 ناقص س أس 2. هنجمع يبقى هنا 2 س ناقص س أس 2 على 1 ناقص س أس 2. هنعمل ايه؟ هناخد س عامل مشترك يتفضل 2 ناقص س، هنساويها بصفر، يبقى لما س بتساوي صفر او س بتساوي 2. طب المشتقة الأولى غير موجودة امتى؟ عند المقام بيساوي صفر لما س بواحد، دي مرفوضة. ليه مرفوضة؟ لأنها لا تنتمي للمجال. طيب هنبحث الإشارة برضو بيهم كلهم بالصفر والواحد والاتنين. نشوف كده الدالة اللي في البسط دي دالة من الدرجة التانية، يبقى مثل مخالف. مثل أكبر من 2 سالبة وأقل من الصفر سالبة، وما بين الصفر والاتنين موجبة. بس هنا الواحد فاصل بقى، يبقى عند الواحد الدالة هنا المشتقة الأولى غير موجودة. يبقى لما نيجي نقوله هنقوله إيه بقى؟ هنا دي إيه؟ صغرى وهنا دي إيه؟ عظمى، وديت غير موجودة لأنها لا تنتمي. يبقى دالة الصفر نعوض في الدالة الأصلية، يبقى صفر على 1 بصفر، ودالة الاتنين 2 أس 2 على 1 ناقص 2 يبقى بسالب 4. يبقى هنقول له العظمى عند 2 قيمتها سالب 4، والصغرى عند صفر وقيمتها صفر. بيقول لي دالة س بتساوي 4 في أس سالب س أس 2. الدالة دي دالة أسية هيبقى مجالها ح. هنجيب المشتقة الأولى نفاضل الأس سالب 2 س في 4 بسالب 8 س في ايه؟ أس سالب س أس 2. هنجيب المشتقة الأولى ونساويها بالصفر. طبعا هي أس سالب س أس 2 لا يمكن تساوي صفر، يبقى عندما س بتساوي صفر هنبحث الإشارة. هنتبع الإشارة، هتتبع السين مش هتتبع هي أس سالب س أس 2، دي كمية موجبة دايما. يبقى هنا مثل مخالف، مثل معامل س يبقى سالب وموجب. يبقى هنا هنقوله دي عظمى مفيش صغرى، يبقى دالة الصفر هنعوض بيها هيطلع الناتج 4، يبقى من عظمى المحلية 0 و4. حاول أن تحل. أوجد القيم العظمى والصغرى المحلية إن وجدت لكل من الدوال الآتية. دالة س بتساوي س ناقص 1 في لوغاريتم س للأساس س. طبعا احنا بنشتغل في الوحدة الثالثة. الوحدة الثالثة بتتكلم على سلوك الدالة ورسم المنحنى. اخدنا اولا ازاي نجيب الاطراد، التزايد والتناقص، وازاي نحدد النقط الحرجة. وبعدين اخدنا في الفيديو الثاني ازاي نحدد نوع النقطة الحرجة اذا كانت عظمى محلية او صغرى محلية. ثالثا النهاردة هناخد القيم القصوى لدالة على فترة مغلقة، اسمها قيم قصوى او قيم مطلقة، يعني صغرى مطلقة او عظمى مطلقة، او صغرى قصوى او عظمى قصوى، يعني اعلى نقطة او اوطى نقطة في المنحنى. حساب القيم القصوى هعملها ازاي؟ 1. نوجد جميع النقط الحرجة في الفترة من أ إلى ب عن طريق الفترة تكون مغلقة
اول حاجة ان انا اجيب المشتقة الاولى واساويها بالصفر، وتطلع النقط اللي بتساوي اصفار المشتقة الاولى تنتمي للفترة من ا الى ب. السكة التانية ان انا اجيب المشتقة الاولى تكون غير موجودة. غير موجودة لها سكتين. السكة الاولى ان تكون اصفار المقام واذا كانت المشتقة الاولى كسر جبري. السكة التانية ان تكون المشتقة ان الدالة تكون معرفة بقاعدتين، عند س بتساوي ج وتبقى المشتقة اليمنى للنقطة ج لا تساوي المشتقة اليسرى للنقطة ج. يبقى في الحالة دي س بتساوي ج نقطة حرجة، عندها نقطة حرجة تاني. يبقى أنا هعمل إيه؟ هجيب جميع النقط الحرجة في الفترة من أ ل ب عن طريق سكتين. السكة الأولى أن تكون المشتقة الأولى بتساوي صفر عند أصفار المشتقة الأولى، يعني لو هي كسر جبري يبقى عن طريق البسط بتاعها. طب لو هي كسر جبري يبقى عن طريق المقام، المشتقة الأولى غير موجودة، عن طريق المقام بيساوي صفر يبقى عند أصفار المقام. طيب، أو إن أنا أجيب الدالة تكون معرفة بقاعدتين عند نقطة س بيساوي ج وكانت المشتقة اليمنى لا تساوي المشتقة اليسرى. في الحالة دي نقول س بتساوي ج نقطة حرجة. نوجد قيم الدالة عند نقط الحرجة اللي أنا جبتها، وكذلك عند الطرفين أ وب للفترة. أكبر قيمة في هذه القيم تسمى العظمى القصوى، وأصغر قيمة هي القيمة الصغرى القصوى. نشوف مع بعض تدريبات. أوجد القيم القصوى المطلقة لكل من دوال الآتية. دالة س بيساوي س أس 3 ناقص 12 س زائد 12، حيث س تنتمي من -3 ل 3. حطيت لي فترة مغلقة من -3 ل 3. نجيب المشتقة الأولى 3 س تربيع ناقص 12، هنساويها بالصفر. طيب، أما سواها بالصفر يبقى 3 س تربيع ناقص 12 بصفر، يعني س تربيع بتساوي 4، يبقى س بيساوي موجب وسالب 2. النقط دي تنتمي للفترة؟ تنتمي، يبقى دي نقط حرجة. طيب، في سكة تانية؟ لا، لأن دي كثيرة حدود فملهاش مقام ومش معرفة بقاعدتين. يبقى حكاية إن تكون المشتقة الأولى غير موجودة دي لا، مش موجود البند ده هنا. طيب، هعمل جدول س ودالة س ونوع النقطة. هبتدي ببداية الفترة -3 وسالب 2 و2 و3، برتب النقط، بعوض بيهم في الدالة. عند -3 في الدالة الأصلية تطلع 21، وسالب 2 تطلع 28، و2 تطلع ب4، وال3 تطلع ب3. أكبر قيمة هنا للدالة عند -2 ب28، دي اسمها عظمى قصوى. أصغر قيمة -4 عند س بيساوي 2، ودي اسمها صغرى قصوى. رقم 2 دالة س بتساوي 10 س في ه أس سالب س على الفترة من 0 ل 4 مغلقة. هنجيب المشتقة الأولى، هنسيب ال10 بره. تفاضل الأول، ما دول حاصل ضرب دالتين، تفاضل الأول بواحد في الثاني ناقص مشتقة الثاني. ليه ناقص بقى؟ لأن مشتقة الأس بسالب. في الأول س في ه أس سالب س. طيب، هنعمل إيه؟ هناخد ه أس سالب س عامل مشترك، اتفضل 1 ناقص س. امتى المشتقة الأولى بتساوي صفر؟ مش ممكن ه أس سالب س تساوي صفر، يبقى معنى كده 1 ناقص س بصفر، يبقى لما س بتساوي 1. السكة التانية برضو إن تكون المشتقة الأولى غير موجودة، دي مش موجودة السكة دي خالص. طيب، نعمل الجدول. قيم س عندنا بداية الفترة ونهاية الفترة والنقطة الحرجة اللي عندي، ولاحظ إن النقطة الحرجة تنتمي للفترة. أعوض بيهم هنا في الدالة الأصلية، يبقى صورة الصفر صفر، الواحد 3.7 لأن اله دي ب2.7، بنعوض بيها طبعا على الآلة، والأربعة صورتها 7، يبقى دي صغرى قصوى ودي عظمى قصوى. يبقى الصفر عند الصفر صغرى قصوى، 3.7 عظمى قصوى، عند س بتساوي 1. شوف مع بعض. رقم 3 دالة س بتساوي 4 س على س أس 2 زائد 1. عند س تنتمي من -1 ل 3. هنجيب المشتقة الأولى، يلا تفاضل البسط في المقام ب4 في س تربيع زائد 1 ناقص مشتقة المقام ب2 س في البسط على المقام أس 2 س أس 2 زائد 1 تربيع. هنفك 4 س تربيع زائد 4، وهنا -8 س أس 2 على س تربيع زائد 1 تربيع. هنجمع البسط يبقى 4 ناقص 4 س تربيع على س تربيع زائد 1 الكل تربيع. هنساوي المشتقة الأولى بصفر
عند 4 ناقص 4 س تربيع بصفر تطلع س تربيع بواحد، يعني س بيساوي موجب وسالب واحد. دول موجودين في الفترة، ايوه موجودين في الفترة، يبقى دي نقط حرجة. السكة التانية ان انا اجيب المقام يساوي صفر، عمره ما يساوي صفر. ليه؟ لان س تربيع زائد واحد كمية مجموع مربعين لا تساوي الصفر. هنعمل الجدول بتاعي ونرتب النقط سالب واحد وهي بداية الجدول، ناخدها مرة واحدة، وبعدين الواحد والتلاتة نعوض بيهم في الدالة الأصلية. اما احط سالب واحد هيطلع لي الناتج سالب 2، ولما احط واحد يطلع لي 2، ولما احط 3 1 و2 من 10 يبقى أصغر قيمة سالب 2 وأكبر قيمة 2، يبقى دي صغرى قصوى سالب 2 عند س بسالب 1، عظمى قصوى 2 عند 1. حاول أن تحل. اوجد القيم القصوى المطلقة لكل من الدوال الآتية. دالة س بيساوي ج س زائد جتا س عندما س تنتمي من 0 ل 2 باي. ما زلنا في الوحدة الثالثة، سلوك الدالة ورسم المنحنى. النهارده بقى هناخده رابعا التحدب ونقط الانقلاب. ده هنجيبوه منين بقى؟ من المشتقة الثانية. لتكن دالة قابلة للاشتقاق مرتين على الفترة من أ إلى ب. 1. يكون المنحنى محدب لأعلى في منطقة ما إذا كانت المشتقة الثانية أصغر من الصفر في هذه المنطقة. نمرة 2. يكون المنحنى محدب لأسفل في منطقة ما إذا كانت المشتقة الثانية أكبر من صفر في هذه المنطقة. نقط الانقلاب نقط الفصل بين منطقتي التحدب لأعلى ولأسفل، وتسمى نقطة انقلاب، ويكون عندها المشتقة الثانية بتساوي صفر. يعني لازم المشتقة الثانية عند نقطة الانقلاب تساوي صفر وتفصل بين نوعين من التحدب. تدريبات: عين فترات التحدب لأعلى ولأسفل ونقط الانقلاب إن وجدت. بيقول لي دالة س بتساوي س أس 3 ناقص 9 س أس 2 زائد 15 س. هنجيب المشتقة الأولى 3 س أس 2 ناقص 18 س زائد 15، وبعدين نجيب كمان المشتقة الثانية يبقى 6 س ناقص 18 هنساويها بصفر. المشتقة الثانية عند 6 س ناقص 18 بصفر، يعني س بتساوي 3. هنرسم خط اعداد للمشتقة الثانية عند 3 بتساوي صفر. هنا بقى دي المشتقة الثانية دالة من الدرجة الأولى، يبقى لما نيجي نبحث إشارة مثل مخالف أو نعوض بأرقام، نعوض برقم بعد التلاتة ورقم قبل التلاتة، هتطلع موجبة على يمين التلاتة وسالبة على يسار التلاتة. هنا إشارة المشتقة الثانية وهنا سلوك الدالة. شوف بقى يا سيدي التحدب هنعمله ازاي. تحدب لأسفل لما تكون المشتقة الثانية موجبة، تحدب لأعلى لما تكون المشتقة الثانية سالبة. ونكتب الكلام ده: تحدب لأعلى عندما س تنتمي للفترة من سالب ما لا نهاية ل3. التحدب لأسفل عندما س تنتمي للفترة مفتوحة، فترات دايما مفتوحة من 3 إلى ما لا نهاية. نقطة الانقلاب اللي هي 3 وسالب 9. ليه؟ هناخدوا التلاتة دي هنعوضوا بيها في الدالة الأصلية، يبقى مكان السين يبقى هنا 27 ناقص 9 في 9 زائد 15 في 3، يبقى الناتج هيطلع سالب 9. دالة س بتساوي س أس 4 دي رقم 2. دالة س بتساوي س أس 4 زائد س أس 3 ناقص 3 س أس 2 زائد 1. هنجيب المشتقة الأولى يبقى 4 س أس 3 زائد 3 س أس 2 ناقص 6 س. بس بقى لما نجيبوا المشتقة الثانية، هنجيب المشتقة الثانية بتساوي 3 في 4 ب 12 س أس 2 زائد 6 س ناقص 6. هنساوي المشتقة الثانية بصفر لما 12 س أس 2 زائد 6 س ناقص 6 بتساوي صفر. هنا هنحللها على الآلة مود ايكويشن، هتطلع لي مجموعة الحل س بسالب 1 وس بنص. طيب لما س هنا بسالب 1 وس بنص، هنعمل خط الأعداد ونعمل نص عندها المشتقة الثانية بصفر، والسالب 1 عندها المشتقة الثانية بصفر.
إشارة المشتقة التانية بقى يا سيدي، هنا هنقوله مثل مخالف، أو هنعوض بقى أرقام، يبقى هنا موجب وهنا موجب وهنا سالب. طب نشوف التحدبات بقى، سلوك الدالة. التحدب لأسفل في المنطقة الأكبر اللي هي موجبة، اللي هي من نص لما لا نهاية، ومن سالب ما لا نهاية لسالب واحد التحدب لأسفل برضه. طول ما المشتقة التانية موجبة يبقى التحدب لأسفل. تحدب لأعلى في المنطقة من سالب واحد لغاية نص. تحدب لأسفل عندما س تنتمي من سالب ما لا نهاية لسالب واحد، اتحاد من نص لما لا نهاية. التحدب لأعلى عندما س تكون محصورة في الفترة من سالب واحد إلى نص. نقطة الانقلاب عندنا نقطتين. النقطة الأولى إن أنا أعوض بسالب واحد في الدالة الأصلية هطلع لي سالب 2، وأما أعوض بنص في الدالة الأصلية يطلع لي 7 على 16. يبقى أنا عندي نقطتين انقلاب، سالب واحد وسالب 2 ونص مع 7 على 16. خطوات رسم المنحنى بقى. خامسا رسم المنحنى. خطوات رسم منحنى الدالة. أول خطوة نحدد مجال الدالة. نمرة 2 نوجد المشتقة الأولى ومنها نوجد النقط الحرجة ونحدد فترات التزايد والتناقص. ونجيب المشتقة الثانية ومنها نوجد نقط الانقلاب ونحدد فترات التحدب لأعلى ولأسفل. يعني هنعمل كل اللي خدناه في الباب. هنعمل جدول من النقط الحرجة ونقط الانقلاب مع ترتيب النقط. إذا كان المجال فترة نضيف حدود الفترة البداية والنهاية في الجدول. نشوف مع بعض. ارسم الشكل العام لمنحنى الدالة. دالة س بتساوي س أس 3 ناقص 3 س زائد 4. هنجيب الأول نحدد المجال. دالة س كثيرة حدود مجالها ح. هنجيب المشتقة الأولى يبقى 3 س تربيع ناقص 3. المشتقة الأولى بتساوي صفر لما 3 س تربيع ناقص 3 بيساوي صفر، يعني لما س بتساوي موجب وسالب 1. ودول من المجال. هرسم خط الأعداد للمشتقة الأولى سالب 1 و1، وهنقوله دي من الدرجة الثانية يبقى مثل مخالف، يعني موجب موجب سالب. يبقى هنا تزايد وتناقص وتزايد، ودي شفناها قبل كده. عند سالب 1 عظمى وعند الواحد صغرى. طيب المشتقة الثانية بقى هنفاضل يبقى 6 س هنساويها بصفر لما س بتساوي صفر. هنرسم خط الأعداد ونعمل المشتقة الثانية إشارة المشتقة الثانية وسلوك الدالة. عند صفر المشتقة الثانية بصفر، هنا مثل مخالف يبقى موجب لأنها دالة من الدرجة الأولى، وهنا سالب. يبقى نعمل جدول نحط فيه النقط بالترتيب سالب 1 والصفر والواحد، ونعوض في الدالة الأصلية. سالب 1 صورته 6 والصفر 4 والواحد 2. نرسم محاور ونعوض بالنقط بقى. سالب 1 و6، الصفر صورته 4، الواحد 2. طب اما اجي اوصل عيني 10 على التحدب. اما اجي اوصل من هنا يبقى التحدب لأعلى، واما اوصل من هنا التحدب لأسفل. وبعدين دي عند سالب 1 نقطة عظمى يبقى المنحنى نازل كده. عند الواحد نقطة صغرى يبقى المنحنى طالع بس بالتحدب بتاعي. ده الشكل العام للمنحنى. نمرة 2 ارسم الشكل العام لمنحنى الدالة المتصلة دال الذي له الخواص المعطاة في كل مما يلي. أ دالة صفر بتساوي 4، دالة 3 بتساوي 4، ودالة 2 بصفر، والمشتقة الأولى أصغر من صفر يعني سالبة لكل س أصغر من 2، والمشتقة الأولى موجبة لكل س أكبر من 2، والمشتقة الثانية موجبة دائما. هعمل جدول هحط فيه دالة صفر بتساوي 4، إنما 4 دالة 3 ب4 يبقى دالة 3 ب1، ودالة 2 بصفر، ورتبنا النقط. هنعمل خط أعداد نترجم عليه المشتقة الأولى. المشتقة الأولى سالبة في المنطقة اللي أصغر من 2 وموجبة في المنطقة اللي أكبر من 2، يبقى ده تناقص وده تزايد وعندها صغرى. طب نترجم المشتقة الثانية موجبة دائما، يبقى هنا التحدب لأسفل دائما. نعمل المحاور بتاعتنا. يلا الصفر صورته 4، الاتنين صفر، التلاتة صورتها 1. اما اجي اوصل عيني على التحدب.
التحدب دايما لأسفل. تمام. ودي ايه؟ صغرى اهي عند 2. 1 بتساوي دالة 5 بتساوي 0، ودالة 3 بسالب 3، والمشتقة الأولى لس أصغر من 0 لكل س أصغر من 3، والمشتقة الأولى لس أكبر من 0 لكل س أكبر من 3، والمشتقة الثانية لس أصغر من الصفر. هنعمل جدول دالة الواحد 0 ودالة الخمسة 0 ودالة التلاتة بسالب 3. هنعمل بقى خط اعداد نترجم عليه المشتقة الأولى. المشتقة الأولى سالبة طول ما س أصغر من 3. المشتقة الأولى موجبة لما س أكبر من 3، يبقى ده تناقص وده تزايد. المشتقة الثانية سالبة دايما، يبقى التحدب لأسفل. أما أجي أرسم أدي 1 صورته 0 و3 صورتها سالب 3 والخمسة 0. خد بالك من الرسمة بقى، هنا التحدب لأسفل وهنا التحدب لأسفل. يبقى معنى كده ان ايه؟ خلي بالك ان ديت مش نقطة. خلي بالك المشتقة اليمنى لا تساوي المشتقة اليسرى هنا، يبقى دي نقطة حرجة. حاول ان تحل. عين فترات التحدب لأعلى ولأسفل ونقط الانقلاب إن وجدت دالة س بتساوي س أس 3 ناقص 6 س أس 2 زائد 9. الإجابة التحدب لأعلى في الفترة من سالب ما لا نهاية ل2، والتحدب لأسفل من 2 لما لا نهاية، والانقلاب نقطة 2 وسالب 7. ارسم الشكل العام لمنحنى الدالة. دالة س بتساوي س أس 3 ناقص 3 س أس 2 زائد 4 على الفترة من سالب 1 ل3. نمرة 3 اوجد قيم أ وب وج ود بحيث يحقق المنحنى دالة س بيساوي أ س أس 3 زائد ب س أس 2 زائد ج س زائد د الشروط التالية معا. أ يمر بنقطة الأصل، ب له نقطة حرجة عند س ب1، ج معادلة المماثل للمنحنى عند النقطة 2 ودالة 2 عليه هي 9 س زائد ص بتساوي 20. أ هتطلع ب1 وب بسالب 9 وج 15 ود بصفر. طبعا احنا بنشتغل في الوحدة الثالثة سلوك الدالة ورسم المنحنى، تطبيقات على القيم العظمى والصغرى. فبيقول لي الحل هذه المسائل نعبر عن المتغير المراد إيجاد أكبر قيمة له أو أصغر قيمة له كدالة في متغير واحد، وذلك بالاستعانة بالمعطيات الموجودة بالمسألة، ثم نوجد القيم العظمى أو الصغرى لهذه الدالة. يعني هحتاج هنا معادلة وهحتاج دالة. تدريبات بيقول لي عددين مجموعهم 30 وحاصل ضربهم أكبر ما يمكن، أوجد العددين. هنا المعادلة إن العددين مجموعهم 30 والدالة اللي هشتغل عليها هي حاصل ضرب العددين، يبقى هنفرض أن العددين س وص مجموعهم س زائد ص بتساوي 30. طيب الدالة بقى اللي أنا هشتغل عليها هي س في ص اللي هي حاصل ضربهم، بس مش هينفع أشتغل في متغيرين، أنا عايز دالة في متغير واحد. يبقى من خلال المعادلة هثبت ص يبقى بتساوي 30 ناقص س وعوض هنا. اخلي الدالة في متغير واحد يبقى س في 30 ناقص س يبقى 30 س ناقص س تربيع. نفاضل يبقى نجيب المشتقة الأولى 30 س ب 30 ناقص 2 س، هنساوي المشتقة الأولى بتساوي 0 عشان نجيب النقط الحرجة، هتطلع عند س بتساوي 15. طب لما س بتساوي 15 عايز احدد نوع النقطة، يا اما ابحث الاشارة يا اما اجيب المشتقة التانية. طب جبنا المشتقة التانية طلعت سالب، يبقى النقطة دي عندها قيمة عظمى، يبقى عند س بتساوي 15 تكون د اكبر ما يمكن. يبقى حددنا كده نوع النقطة عن طريق اختبار المشتقة التانية. لو المشتقة التانية طلعت موجبة يبقى قيمة صغرى، لو طلعت سالبة يبقى قيمة عظمى. هنا اما س ب 15 يبقى العدد التاني 15 عشان مجموعهم 30، يبقى العددين 15 و15. رقم 2 اوجد اكبر مساحة من الارض مستطيلة الشكل يمكن ان تحاط بسياج طوله 120 متر.
سياج يعني هحوط عليها ب 120 متر، يعني ده محيط المستطيل. طب فين المتغيرات؟ البعدين بتوع المستطيل. طب فين الدالة؟ مساحة المستطيل. طيب هنا البعدين س وص، هنا البعدين مجموعهم يساوي 60 نص المحيط، ما هو محيط المستطيل الطول زائد العرض في 2، يبقى انا هقسم على الاتنين، يبقى البعدين مجموعهم 60. الدالة اللي هشتغل عليها هي دالة المساحة، عبارة عن الطول في العرض لان ده مستطيل. هثبت ص تساوي 60 ناقص س واعوض بيها، يبقى س في 60 ناقص س يبقى ب 60 س ناقص س تربيع، دي الدالة المساحة. هنجيب المشتقة الأولى يبقى 60 ناقص 2 س، هنساويها بالصفر عشان نجيب النقط الحرجة، يبقى عند س بتساوي 30. نحدد نوعها عن طريق المشتقة الثانية برضو طلعت سالب 2 أصغر من صفر، يبقى عند س بتساوي 30 تكون المساحة أكبر ما يمكن. هنا عايز أكبر مساحة هو، يبقى هنعوض ب 30 هنا في المساحة، يبقى أكبر مساحة 60 في 30 ناقص 30 تربيع تطلع 900 سنتيمتر مربع. بيقول لي قطاع دائري محيطه 30 سم ومساحته أكبر ما يمكن، أوجد طول نص قطر دايرته. طبعا احنا عارفين من أولى ثانوي إن القطاع الدائري عبارة عن مكون من نق ونق وطول قوس لام، محيطه عبارة عن لام زائد 2 نق بيساوي 30. هعمل ايه؟ هجيب لام بدلالة نق، يبقى لام بتساوي 30 ناقص 2 نق. المساحة هي نص طول لام في نق، يبقى نص لام في نق، هنعوض عن لام يبقى المساحة نص نق في 30 ناقص 2 نق، هندخل نص نق في القوس يبقى 15 نق ناقص نق تربيع، هنفاضل المساحة بالنسبة للنق يبقى 15 ناقص 2 نق، نساويها بالصفر عشان نجيب النقط الحرجة، يبقى 15 ناقص 2 نق بصفر، ومنها نق بتساوي 7.5 سم. طب نحدد عن طريق المشتقة الثانية طلعت سالب، يبقى عند نق بتساوي 7.5 تكون المساحة أكبر ما يمكن لأن المشتقة الثانية سالبة. رقم 4 علبة على هيئة متوازي مستطيلات قاعدتها مربعة الشكل، إذا كان مجموع جميع أحرفها بيساوي 240 سم، فأوجد أبعادها حتى يصير حجمها أكبر ما يمكن. الرسمة بتاعتنا ادي متوازي مستطيلات قاعدته مربعة، يعني البعدين بتوع القاعدة س وس، هيبقى في عندنا عين الارتفاع بس. طب مجموع الأحرف بقى 4 س تحت و4 س فوق يبقوا 8، والارتفاع 4 يبقى 8 س زائد 4 عين ب 240، هنقسم على الأربعة ونجيب عين بدلالة س، يبقى عين بتساوي 60 ناقص 2 س. طيب الحجم بقى عبارة عن ايه؟ مساحة القاعدة في الارتفاع، يبقى س تربيع في عين، هنعوض عن عين ب 60 ناقص 2 س، يبقى س تربيع في 60 ناقص 2 س، يبقى 60 س تربيع ناقص 2 س أس 3. هنفاضلها بالنسبة لس يبقى 120 س ناقص 6 س تربيع، دي مين؟ ده الحجم، مشتقة الأولى للحجم، هنساويه بالصفر، هنجيب النقط الحرجة 120 س ناقص 6 س تربيع، هناخده 6 س عامل مشترك، يتفضل 20 ناقص س، يا إما س بصفر يا إما س ب20. يا إما نجيب المشتقة الثانية، طبعا س بصفر دي مرفوضة، مفيش أطوال بالصفر طيب ولا سالب، يا إما نجيب المشتقة الثانية ونعوض فيها بالنقطتين، يا إما نبحث إشارة المشتقة الأولى. هنبحث المرة دي، يلا 0 و20 والصفر مرفوض، دي دالة من الدرجة الثانية يبقى مثل مخالف، يبقى سالب وسالب مثل معامل س تربيع في النص موجب، يبقى تناقص وتزايد وتناقص، يبقى هنا عند س بتساوي 20 الحجم أكبر ما يمكن. نعوض عشان نجيبه عين، يبقى 60 ناقص 2 في 20 بيساوي 20، يبقى الأبعاد 20 و20 و20 سم. خدها قاعدة عامة، لو بدايتك مثلث متساوي الساقين أكبر مساحة ليه؟ لما يكون متساوي الأضلاع. لو بدايتك مستطيل أكبر مساحة ليه؟ لما يكون مربع. لو بدايتك متوازي مستطيلات أكبر حجم ليه؟ لما يكون مكعب. نمرة 5 بيقول لي إذا كان طول وتر مثلث قائم الزاوية يساوي 10 سم، فأوجد طول كل من ضلعي القايمة عندما تصبح مساحة المثلث أكبر ما يمكن. آدي المثلث وادي الوتر ب10، البعدين س وص،
انا ما قاليش بقى هو على المعادلة، انا اللي هشوفها من الشكل الهندسي، هستنتجها من الرسم الهندسي من فيثاغورس، ان ص تربيع بيساوي 100 ناقص س تربيع، يبقى ص بتساوي جذر 100 ناقص س تربيع، ما ينفعش سالب طبعا لان يعني دي اطواء، يبقى المساحة س في ص، لان هو بيتكلم على المساحة اكبر ما يمكن. هشيل ص يبقى نص س في جذر 100 ناقص س تربيع، لما نفاضلها بقى سيب النص بره، تفاضل الاول بواحد في الجذر اهو التاني اهو، زائد الاول زي ما هو في مشتقة التاني ده جذر، يبقى 2 في الجذر في المقام والبسط مشتقة اللي تحت الجذر، 2 تروح مع 2 ونوحد المقامات، نص معانا برضو، اما اضرب الجذر في الجذر يبقى يديني اللي تحت الجذر يبقى 100 ناقص س تربيع، لانه هيربع الكمية دي، وهنا س في سالب س بسالب س تربيع، يبقى البسط 100 ناقص 2 س تربيع. هنجيب النقط الحرجة هنا من سكتين، السكة الأولى المشتقة الأولى بتساوي صفر، يبقى البسط بيساوي صفر، يبقى 100 ناقص 2 س تربيع بصفر، ومنها س تربيع ب50، يبقى س موجب سالب 5 جذر 2، وطبعا السالب مرفوض برضه. السكة الثانية إن المشتقة الأولى تكون غير موجودة، ودي عند المقام بتساوي صفر. المقام بيساوي صفر يبقى 100 ناقص س تربيع بصفر، يبقى س تربيع ب100، يبقى س بيساوي 10. دي مرفوضة برضه، ليه؟ لأن مفيش ضلع قايمة يساوي وسط، ودايما في المسائل دي النقط الحرجة عن طريق المقام بتبقى مرفوضة. طب نبحث إشارة، رغم إن أنا عارف إن سالب 5 جذر 2 مرفوضة، دي دالة من الدرجة الثانية سالب سالب موجب مثل مخالف، تناقص تزايد تناقص، يبقى عند س بتساوي 5 جذر 2 المساحة أكبر ما يمكن، نعوض هنا عشان نجيب ص، يبقى جذر 100 ناقص 50 بجذر 50 يعني 5 جذر 2، ولاحظت ان المثلث قائم الزاوية ومتساوي الساقين عشان يديني اكبر مساحة. حاول ان تحل. نمرة 1 عددان صحيحيان موجبان مجموعهم 5 ومجموع مكعب اصغرهما وضعف مربع الاخر اصغر ما يمكن، اوجد العددين. العددين هيطلعوا 2 و3. نمرة 2 اوجد العدد الموجب الذي اذا اضيف اليه معكوس الضرب كان الناتج اصغر ما يمكن، هيطلع الناتج العدد 1. نمرة 3 قطعة من الورق المقوى على شكل مستطيل بعدها 15 سم و24 سم، قطعة من اركانها الاربعة مربعات متطابقة، طول ضلع كل منها س سم، ثم ثنيت الاجزاء البارزة لاعلى لتكون علبة بدون غطاء، احسب ابعاد العلبة عندما يكون لها اكبر حجم ممكن. الابعاد 9 و18 و3 سم. 4 اوجد اقرب نقطة الى النقطة 0 و5 وتقع على المنحنى ص بيساوي نص س تربيع ناقص 4. النقطة هتطلع سالب 4 و4 او 4 و4. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.